السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. باش ما نساوش نبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات ما نكذبش عليكم، صافي والله العظيم هاد النهار الا غير ربي وقف معايا وخلاص. عرفتوا راه ما يمكنش بقات ما كاملاش ساعة الفطور وما عندي حتى شي حاجة من غير الحريره، وحتى الحريره بقات قليله، غير انا ما كنشربهاش وراجلي ما فاطرش في الدار، صافي غير كوستي. المهم كافيه، هي قالت لي اصلا انا ما نشربهاش في الفطور، كتعجبها في السحور، صافي داك هي اللي عندي، نقولوا هكاك شي جوج زليفات وصافي. ايوا عرفتو ما عندي حتى شي حاجة وصبحت عيانه مسخسخه مسخسخه. ايوا ما دخلت الكوزينة حتى ما بقى والو، صافي حتى قلت واش كندير، نوض ندير بعدا غير باش نعتقو. ايوا صافي نط عجنت البطبوط هو الاول كما شفتوا، راه وريته لكم في الاول، خليته قرصتو خليته يرتاح، ودرت ال flan بال banane وال biscuit ديال هذاك هيرنيس. صافي هنايا خمروا بالطبيطات، شعلت المقيله تسخن باش نطيبهم. تما شوية واحد الدنجاله بغيت ندير داك الزعلوك، ماشي الزعلوك غير الدنجال بوحدو الصراحة، كنت بغيت ندير فيه البصله وخفت، المهم على الريحة وصافي ما كنحملهاش انايا خضرة، كيعجبني هو مشرمل، ومنين مشى الحال صافي درتو هي بوحدو. هنايا في الكوكوط ساده على خيزو باش يتسلق باش نديرو مع الليمون، صافي هادشي اللي كاين. الباربه خلاص عندي مسلوقة، صافي درت العصير على جوج مرات، بحال دابا طحنت الليمون وخيزو وقسمته على جوج، النص خلطته مع ديك الباربه والنص خليته هكاك بخيزو والليمون. هنا بطبيطات الصراحة كيجيو ناجحين، غير جربوهم البنات الوصفة اللي عطيتكم في داك الفيديو اللي قبل. اما غديروا غير ال force والسميده نص نص ولا الفينو في بلاصة السميده، وغديروا واحد شوية ديال الخميره الحلوة، خميره الخبز وشوية د الملحة وواحد معلقه الزيت، تعجنوهم تخليهم يرتاحوا، صافي تقطعوهم وتقرصوهم حتى يخمروا وطيبوهم. غير الطريقة ديال الطياب بقاو ديما تقلبوهم قبل ما يطيبوا من التحت باش يبقى فيهم الجهد باش يتنفخوا. هانتوما البنات والله الا واخا زربت عليهم جاو زوينين، سبقتهم هما الاولى ومشيت كنزرب، عرفتو ما صورتش معكم كاع اللقطات كلهم، المهم غير لقطات خفاف وصافي باش ما نغبرش عليكم. ايوا هذا ما كان، وحتى انا صراحة ولفتكم وحق الله، زعما في الاول كنت كنغبر، دابا بحال جاني التصوير بحال ولفتو، مع من البداية ديال رمضان غير الملل كتقولي بعدا تكسري شوية النهار في التصوير، صافي منين وليت كنصور معكم ديما ديما نهار ما كنصورش كيبقى فيا الحال، كنقول بحال زعما شي عادة ولفتيها ما كديريهاش بحال داك الشكل. صافي هنايا بيتزات عتقني هاد الخبز ديال التوست هذا كان باقي عندي، وقلت نديرهم بعدا هما يكون عندي الوقت ونعجن la pâte ديال البيتزا. صافي خليت الطبيطات يبردوا تما، صافي وغادي نعمر هادو بشوية ديال الطون وشوية ديال الكاشير، كيجي زوين البنات الكاشير مع الطون والله الا، واخا صراحة هادشي ماشي صحي ولكن اش غنديرو، كرشنا ما خلاتناش غدينا الزوبيه. صافي ودرت شوية الزيتون وشوية الفرماج ضروري. صافي هنا وجدتهم ودخلتهم الفران. دابا ما كاينش نوجد نخلي حتى من بعد، دابا كلشي زربان خفه اللي حيدتها عليا صافي حيدتها. صافي هذا غادي نحيدهم عليا وغادي ندوز باش نعمر البطبوط. البطبوط خلاص غنديرو ديك الحشوه اللي كتجي باردة، صراحة كتجي ساهله، غير حكي وعمري، ما كاين لا شحري لا طيبي لا والو، كيجيو صراحة حتى هما بنان. المهم ديك الحشوه هي راه déjà كنت شاركتها معاكم. هنايا البنات هذا الفرماج هذا ما عرفتش صدق ليا خايب، داك الموتزاريلا اللي في ال orange ما زوينش والله ما ننصحكمش به، خذوا هذاك الكحل ولا خذوا داك هذا ديال مشات لي سميتو والله الا مشات. المهم خذوا داك الكحل وخلطوه مع الفرماج الاحمر ديال التاج، هادوك كيجيو واعرين، كيجي في المذاق زوين وكيذوب على البيتزا. هذا اختي ما بقاش كيذوب لي ما عرفتش علاش. ديك المرة كما شفتوا درتو مع الحمر وما دابش، ودابا درتو بوحدو وما دابش، يعني المشكل في هذا. الحمر بعدا كيعطي واحد المذاق زوين، هذا راه لا مذاق لا شكل لا حتى شي حاجة، السلاك معاه وخلاص. صافي حكيت عليهم شوية الزعتر، غادي ندخلهم وغادي ندوز نقاد الحشوه هي الاولى باش نعمر. المهم راه نتوما عارفين كديروا داكشي اللي عندكم، انا راه ما عنديش ال maïs والخس، راه كيجيو زوينين حتى هما. وانا كيعجبني خيزو خضر محكوك. نتوما تقدروا تسلقوه، تقدروا ديروا بطاطا مسلوقة. المهم كل واحد كيدير داكشي اللي كيعجبو واللي كياكلو. صافي هنايا غندير شوية الملح وشوية البزار، الزيت البلدية خلاص، داك صوص اندلس وشوية ديال المطارد مع المايونيز. وانتم ماشي بالضرورة ديروهم كاملين، الا عندكم غير la sauce andalouse ولا شي صوص عندكم كتعجبكم كافيه، ولا ما عندكمش ديروا غير الطون، غير الطون مع الزيت ديالو راه كيجي زوين. غير انا حيت درت الطون في البيتزا ما بغيتش نديرو هنايا وصافي. المهم هادشي اللي كاين، راه حتى هي ساهله وكتجي خفان زربان. صراحة انا كيعتقوني هادو ملي كنكون زربانة وما عارفه ما ندير، ايوا كينفعوني. صافي هادشي اللي درت هاد النهار، حتى واحد التقربيله وريتكم في الاخر الفيديو. واخا صراحة اليوم والله العظيم الا عاد ما درتش المواعن بزاف وما درتش الروينه بزاف، زعما درت داكشي خفيف ظريف. كنوريكم البطبوط كي كيجي لداخل، كيجي محلول ومفشفش، والله الا كيجي ناضي الصراحة. وعاد هذا والله ما خليته خمر على خاطر، زعما كيجي واحد شي شوية بما قطعت داك الخيط ودرتيه تسلاق ودرت ديك الدنجله تشوى. صافي بديت كنقطعو وقرصتو دغيا. المهم غير وعاد انا ما كنغطيهش زعما يخمر، صافي هكاك كنخليه شي مرات غير هكاك، شي مرات كندير ليه داك الا قرصتو في دوك الورق ديال الطبخ كنعاود نغطيه به نيت. صافي هنايا غنحلهم ونعمرهم. ايوا المهم داكشي ديال الزربه. واخا الصراحة جوج الناس راه داكشي اللي درتي كافي والله العظيم، وشاط الخير. غير انسان كي ديك الدهشة في الاول وصافي والله. اما انا دابا ما كنبقى نخمم، بالاخص فاش كنكثر الماعن كنبقى نقول يا ربي شكون غيفكهم، كنحصل فيهم غير انا. ايوا صافي. المهم البنات كنتمنى ان شاء الله تشجعوني في هذا الفيديو حتى هو بلايكات ديالكم وكومنتات زوينة. وكنبغي عاد نرحب بالناس الجداد، كنقول لهم مرحبا بكم، الف مرحبا، نورتوني القناة. صافي هنايا راني ساليتهم. هنا ال flan خرجته من الثلاجة برد. صافي غنزوقو بداك البسكوي وشوية ديال هكا قطعات ديال البنان. صافي انايا راه كنوجد زعما دابا راني خرجت البيتزات، غير سميت بيتزات ما دابش ليا الفرماج كنتفقس انا فاش ما كيدوش. واخا البنه كيجيو بنان، ولكن سبحان الله الشكل ما كيجيو زوينين. غير هي الصراحة هاد الخبز ديال الطوسيله شعلتو ليه من الفوق ومن تحت الفران كيجي واحد فيه واحد التقرميشه ناضيه الصراحة. فاش كتشعلو غير الفوق كيبقى داك الخبز رطب من التحت، فهمتوني. صافي هنايا هذاك الليمون خيزو، وكي قلت لكم قسمتو مع هاد الباربه اللي عندي، ودرت زعما جوج اشكال ديال العصير. نعمرو الطبلة. ديك الطنجره راني قطعتها، درت لها غير شوية ديال الزيت البلدية وشوية الكمون، ما درتش لها البصله راكم عارفين. قلت انا ما تكالتش بعدا ما تبقاش هكاك تطلق الريحة. ايوا هنا كما شفتوا صافي داكشي خفيف ظريف ديال الزربه. انا كنحط في الطبيله هادي، نهار تشوفوني كنحط في الطبيله عرفوني راه فاطرين غير بجوجنا، غير انا وعكوزتي، حيتاش تقريبا راجلي نهار كيفطر معانا ونهار في الخدمة. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا كنتولو في الطبلة ونحطها الحريره يا البنات زلافه ولا جوج، حاطه عليها جوج زلافه زعما باش يبان التاويل والنظام. اما رانا ما كنشربهاش البنات والله، لا مع السحور لا مع الفطور، باش ما نكذبوش على الله. راجلي وعكوزتي كيشربوها، ولكن هاد النهار ما درتهاش، بقى غير شي شوية. اصلا قلت لها عكوزتي واش نخويها لك زعما دابا مع الفطور، قالت لي لا راه ما نشربهاش. ايوا قلت لها انا نبدا نكرفس في الزلايف غير باش نعمر الطبلة، صافي نحط غير الزلايف. ايوا الله يهديني الله يهديني. انا صافي كنوجد كما العادة ديما داكشي، نخوي كلشي ونجلس الارض نعرفها فين مشات. صافي هادشي البنات اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال هذا النهار وتقبلوا عليه. انايا كنوريكم الطبيله باش نمشي نوريكم الفضيحة اللي كتكون مورا الفطور. قال لك شحال هذيك الا عمرت الكرش كتقول للراس غني، دابا الا عمرت الكرش كتقول لك نوضي تقعدي جمعي الوقفة لديك الروينه والمواعن. ايوا ماشي مشكل، المهم بعدا حتى كنزيد ندوها عاد كنوض. انا الصراحة راه واخا وريتكم غير جمعت الطبلة وديت المواعن فوق ال potager، صافي وجيت بقيت كنتفرج في واحد الفيلم حتى ساليتو ونتوضيت وصليت العشاء الله يتقبل. صافي عاد نط ليهم. عرفتوا حق الله الا عاد اليوم الصراحة حيت بغيت نصور معكم وصافي، ما والله العظيم الا اليوم راه زعما راه النص القليل في داكشي اللي كيكون ديما تقريبا. دابا حيتاش ما جبتش الماعن بزاف غير بجوج بينا، وزيدوا عليها درت الفطور غير خفيف ظريف، يعني ما حتى الزليف د الحريره وداك التخربيق بزاف ما كانش. وشنو عاود هو كنت غاسلاهم قبل، يعني قبل ما كانش روينه بزاف. المشكلة فاش كيكونوا الماعن كثارين ومرونين وكيتزادوا عليهم الماعن ديال الفطور، تما فين الكوزينة كتبدا كتقربل. صراحة انا ديما كتكون مقربله، ماشي نكذبوا على الله، غير اليوم شوية quand même على المرات اللي فاتوا. زعما انا كنوريكم هنا ساسكت قليلا. كنشوف دابا كنقول هادشي كامل، وانا الصراحة الماعن كيعجبوني نغسلهم، غير كيعجبني نغسلهم انايا فرحانة ناشطة، ما كنكون معصبة صافي مشيت نبدا نهرسهم. المهم ما كنرتاحش فاش كنكون معصبة، ما كنرتاح ندير اصلا حتى شي حاجة. فاش كنكون راشقه ليا كان ما عنديش مشكل. صافي هنايا كما كتشوفوا جمعت الروينه قديتها، غسلت دوك الماعن ومسحت ال potager ودوزت التجفيفه على الكوزينة. صافي المهم نقيت غير الكوزينة الصراحة، ما الدار عادية هي مجموعة، ولكن ما مسيقاش الصراحة، بغيت تنصب ان شاء الله ونسيق. ايوا صافي هنايا كان هذا هو الفيديو ديالي ديال هذا النهار. كنتمنى ان شاء الله توصلوا له حتى لهاد المرحلة وتشجعوا اختكم باللايكات ديالكم. يلا تهلاو لي فروسكم، مع السلامة، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل.